وبمناسبة الذكرى الخمسين لانتصارات أكتوبر المجيدة، تظهر الآن أعلام الدول العربية الشقيقة التي شاركت مصر حربها عام 73. أمة عربية واحدة، شعب واحد، وطن واحد. المملكة الأردنية الهاشمية، الإمارات العربية المتحدة، الجمهورية التونسية، الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، المملكة العربية السعودية، جمهورية السودان، الجمهورية العربية السورية، جمهورية العراق، دولة فلسطين، دولة الكويت، دولة ليبيا، المملكة المغربية، الجمهورية اليمنية،